عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. احنا في stand libraire اليوم، نهار الثاني في معرض الكتاب الدولي. فرحان برشا اللي انا هوني معكم فارس بن سويرح ومعايا الصديق يعني écrivain tunisien نحبه على الاخر، Pop Libris maison d'édition تاعهم، سامي مقدم وعاطف عطيه. واليوم Pop Libris en partenariat مع Le Libraire، نلقاو عندهم stand مزيان على الاخر، نلقاو عندهم étalage تاع كتب يعني 66 تقريبا، الكتب اللي خرجوهم الكل، الكتب نتاع عاطف، نتاع سامي، نتاع شرادة، نتاع برشا كتاب jeunes هكا يعطيهم فيها فرص هايلة برشا. عاطف عطية، مرحبا، مبروك الكتاب الجديد. نهاركم مبروك سعيد الناس الكل. اليوم ال titre يمكن مش نتاع نهار مبروك، اما ما يسالش نقولوا له مبروك عاطف عطية. علاش؟ على خاطر Obscur Horizon هذا جديد نتاعو، Obscur Horizon اللي نلقاو فيه des nouvelles. تيقول لنا شنو العديد نتاعهم، كيفاش جات الفكرة، بما انه كتب quelques romans قبل وتوا il se lance dans les nouvelles. تشوفوا الحكاية هذه. عاطف، Obscur Horizon كالعادة ابداع نتاع بدر. بدر قليبي. بطبيعة الحال ال couverture هذايا، ال qualité نتاعها، الابداع ال artistique نتاعو. Obscur Horizon كيفاش جات الفكرة؟ Obscur Horizon هو ساعة pour le titre معناها يرجع شوية موديل، اما هو خاطر يتبع ce que j'écris d'habitude اللي هي la littérature de genre، هكا شوية thriller. المرة هذه Obscur Horizons obscur اكثر من العادة على خاطر فما le côté fantastique، le côté dark، le côté sombre، un peu d'horreur, un peu d'épouvante, de la science-fiction. المرة هذه c'est une première pour moi en tout cas. برشا حاجات حاسين beaucoup d'horizons جدد للي يقرا sûrement، اللي انا زاده sûrement en tant qu'auteur ما كتبتش فيها هكا قبل. Donc هذا pour expliquer un peu le titre. Les cauchemars اللي فما هنا تحلم بهم ولا شنو الحكاية؟ فما اللي نحلم به، فما اللي نفصلهم، فما اللي معناها وتقوم في الليل من ال cauchemar تكتب حويجه. قيد قيد. قيد، ما تنساش ال cauchemar نتاعك. قداش فما من nouvelles هنا في Obscur؟ فما 9 nouvelles. تسعة. nouvelles، تسعة. ال version الاولى كانت سبعة. كانت ستة. كانت ستة. كانت ستة ومن بعد فما اللي حضروا entre-temps، فما اللي زدت حلمت شوية. زدت حلمت شوية، زدت تعذبت شوية. وحطيتهم، donc là c'est la version définitive نتاعهم تسعة. اي، mais كانت فما tentative انه يمكن الجزيريه راهو قبل توانسة هكا في بالي. Oui. على غالب انا لو ما نخليش des secrets بيناتي انا وجماعه على chaîne اليوتيوب، ديما نحكي لهم الحكاية هذه. donc الجزيريه راهو les nouvelles هذوما قبل، اما ال version تاع ستة. ال version تاع ستة، six nouvelles. وشنو les feedbacks؟ شنو les feedbacks؟ Les feedbacks étaient plutôt positifs et je suis assez content. En même temps, c'était un circuit assez restreint à l'occasion تاع المعرض نتاع الكتاب نتاع الجزائر. Justement. Voilà, donc c'était un circuit assez restreint, mais quand même, il y avait quand même un engouement اللي فرحني برشا وزاد شجعني justement باش نزيد pour la première tunisienne، pour le lecteur tunisien، les neuf nouvelles كاملين. برشا ناس يبعثوا لي على ال chaîne اليوتيوب ولا حتى على ال blog نتاعنا www.kitab.org، يقولوا لي علاش تقرا التوانس، علاش تقرا جماعة Pop Libris، علاش تقرا ال fantastique. شنو نقول لهم انت تو اللي قاعدين يتفرجوا فينا على الكتاب هذا اللي هو متوفر هنا في معرض الكتاب، موجودين احنا اليوم déjà toute la journée، في الايامات الجاية يمكن باش تعاودوا ترجعوا pour les dédicaces، تلقاهم في stand Le Libraire بطبيعة الحال، ال partenaire نتاع Pop Libris. شنو تقول لهم العباد اللي يتبعوا فينا، les lecteurs اللي يحبوا برشا genre هذا؟ Oui, alors نقول لهم انا علاش نكتب déjà، c'est pour me faire plaisir. Et donc finalement c'est pour faire plaisir au lecteur، معناها il y a un côté تعمل شيخه لروحك من بعد يشيخوا العباد. ومن بعد هذه انانية ساعات. هذه انانيه، mais الكتاب عندهم هكا شوية يا الله غالب، نرجسية الكاتب. ريت شفت كيفاش. و voilà، l'essentiel معناها c'est que كي يقرا vraiment فما cette part de divertissement و cette part d'évasion. عندي انا شخصيا نحب كي نقرا كتاب نبعدوا شوية هكا على les sentiers balisés، على ce qui se fait en général. معناها c'est pas pour donner des leçons، نحكي على تجربتي ك lecteur، وانا avant tout je suis lecteur. نحب هكا يبدا ce côté évasion، ce côté inédit في كتب توانسة qui sont 100% tunisiens. معناها je suis tunisien à la maison et 100% tunisienne، l'illustrateur نتاعنا، كل شيء، c'est des jeunes talents كلهم tunisiens. Donc oui، c'est de la littérature tunisienne اللي تخرج شوية على les sentiers battus. انا نحب نقول لكم اللي الكتاب ال couverture نتاعو مزيانه برشا، ال qualité de papier كيما عودتنا Pop Libris تعمل 66 كيف à 15 دينار avec une remise في معرض الكتاب. بطبيعة الحال تلقاو Obscurs Horizons هذا ال recueil de nouvelles جديد نتاع عاطف عطية. اما مانيش نفلتوا في ال review بالطبيعه، عارف راني نقول لك من توا قدام الناس الكل في ال review نعطي رايي، اما انا متاكد اللي باش تشيخوا وتعملوا برشا جو كي تقراو الكتب هذوما، اما ان شاء الله بالطبيعة ترقدوا بعد ما تقراو حاجة كيما هكا. Ça c'est pas sûr انهم باش يرقدوا نومه هايله، donc y a des cauchemars en vue مع Obscurs Horizons. هذا الكتاب الجديد تاع عاطف عطية. Merci beaucoup، ان شاء الله مبروك، ان شاء الله بالتوفيق et bravo pour Pop Libris. Salut الناس الكل، bye bye، نرجع لكم في فيديو جديدة على قريب. Ciao ciao.